أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سبحان الله سبحان الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان الله سبحان الله. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. سبحان الله سبحان الله. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان الله سبحان الله. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله